الوغ دابا الشابتر ديال لي زالسين ديال الشابتر الثانيه. فاش كندويو على لي زالسين هي توت موليكول اورغانيك كي بوسيد ان دوبل ليزون. نقدر نقول لي زالسين، نقدر نقول لي هيدروكاربور ايثيلينيك، ونقدر نقول لي زوليفين. كاع هاد ثلاثه تسميات كيعنيو نفس الحاجه، يعني هي موليكول فيها دوبل ليزون. الفورمول بريت ديال هاد لي زالسين كاينين جوج، كاينه سوا لينيير ولا سيكليك. لينيير كتكون هي CnH2n و سيكليك كتكون هي CnH2n - 2 اللي كتكون فحالها فحال الفورمول بغيت ديال لي زالسين. دابا غنمشيو للطرق ديال لوبطونسيون ديال هاد لي زالسين. عندنا 7 اللي خاصهم يتضبطوا، يعني ماشي صعاب، خاصهم يتضبطوا صافي. كاين الاول اللي هو الكراكاج ديال البترول. هاد الاولى هادي جو بونس با بانها كتحط في زعما في الكونترول اللي يقدر يطلبها كلها، المهم ولكن الواحد يعرفها اللي هي قلنا الكراكاج ديال البترول. الكراكاج ديال البترول هي شنو؟ كيكون عندنا واحد الالكان لي لورد، شنو يعني عنده واحد لاشين كربوني ديالو كبيره بزاف، كتكون اون بريزونس ديال طومبيراتور اللي كتكون تري الفي، او بريزونس ديال البريسيون حتى هو يكون الفي. كنحصلوا على لالسين وكنحصلوا على الكان ليجير. الكان ليجير يعني هذيك لاشين موليكولير ديالو ولا لاشين كربوني ديالو كتكون صغيره بارابور لهذاك الاول اللي انتقلنا منه. يعني قلنا طومبيراتور و بريسيون الفي مع لي زالكان لورد كيعطينا لي زالسين. هذه هي الميثود الاولى. الميثود الثانيه هي الادروجيناسيون سيليكتيف ديال لي زالسين. في الشابيتر ديال لي زالكان قلنا بانه فاش كنبغيو نحصلوا على لي زالكان ابارتير ديال لي زالسين كنديروا لهادوك لي زالسين كنديروا ليهم الادروجيناسيون. الادروجيناسيون سواء اون بريزونس ديال البالاديوم سواء اون بريزونس ديال النيكل دوراني او H2 كيعطينا ادروجيناسيون توتال. الوغ حنا هنا ماشي ما بغيناش لي زالكان، بغينا لي زالسين، يعني خاصنا نستعملوا دي كاتاليزور اللي ما يمشيوش لينا حتى لهذيك ليطاب ديال لي زالكان، خاصهم يوقفوا لنا قبل في ليطاب ديال لي زالسين. فهاد لوكا هادي عندنا جوج، عندنا البالاديوم BaSO4 والبالاديوم CaCO3 تنقولوا لهم دي كاتاليزور ديزاكتيفي. يعني شنو؟ ما كتكونش عندهم هذيك الفورس ولا ديك الكاتاليزور ما تيكونش فور كيما في الاول اللي كان عندنا في فاش تحولنا من لي زالسين لي زالكان. فهاد لوكا هادي اون بريزونس ديال H2 كيعطيونا لالسين. غير هو كاينين جوج. الا بغينا مثلا نطلب لك في واحد ليكزارسيس قال لك هاد الكومبوزي هذا كنديروا ليه واحد الرياكتيف ولا واحد الاليمون وكيعطينا واحد لالسين 6. نقول لك شنو هو هذاك الاليمون اللي درنا تما. هنا ديريكتومون غادي تكون تعرفوا بانه هو البالاديوم BaCO3 CO4 باردون ou bien البالاديوم CaCO3. palladium BaSO4 ou bien palladium CaCO3 en présence ديال H2 كيعطينا السين 6. السين 6 معنيتها لي دو هيدروجين اللي تفيكساو لينا في الالسين كاينين في ميم كوتي، يعني زد. كنهضروا على السين دو كونفيغوراسيون زد. فاش كندويو على بغينا قال لك هاد الكومبوزي هذا ديالو اون بريزونس ديال واحد لونتيتي راه كيعطيك واحد لالسين لي ترانس. داك نورمال غادي تقول ليه بان هذاك ليليمون اللي استعملنا ولا لي زيليمون اللي استعملنا هما صوديوم مع لامونياك ليكيد. صوديوم مع لامونياك ليكيد كيعطينا اديسيون ترانس، يعني كيعطينا كونفيغوراسيون او. فهاد لوكا هادي لي زاش لاديسيون ديالهم واحد كيكون في هاد الكوتي الاخر كيكون في الكوتي الاخر، ما تيكونوش حدا بعضياتهم. الوغ في هاد لي دوكا لا رياكسيون يدي ستيريو سيليكتيف. شنو هي ستيريو سيليكتيف؟ يعني في الاول في الكال الاول هنايا اون بريزونس ديال بالاديوم BaSO4 ولا البالاديوم CaCO3 و H2 كيعطينا 6 وما كيعطيناش معاه ترانس، كيعطي 6 بوحدو. في الثاني اللي تحت هنايا مع الصوديوم ومع لامونياك تيعطينا ترانس وما تيعطيناش 6، يعني ما كاينش الميلونج، كاين واحد. هادشي علاش كنقول لهم بانهم كيعطيونا ولا الرياكسيون بانها ستيريو سيليكتيف. دابا غنمشيو هذا الميثود الثالثه. الميثود الثالثه هي ديزيدراتاسيون ديال لي زالكول. يعني فاش يكون عندك واحد الالكول تكون اون بريزونس ديال طومبيراتور و تيكون عندك واحد لاسيد اللي فور، الكول طومبيراتور اسيد فور كيعطينا السين. غنمشيو دابا نشوفوا الميكانيزم ديالو. عندي هنايا
هذاك لاسيد اللي فوق كيعطينا واحد الاش بلس. هاد الاش بلس هادي بوسك هاد الاو اش عنده دي دوبلي لي ليبر، غادي يكابتو لي هذيك الاش بلس. اش غيتفورما عندي من بعد؟ غتفورما عندي واحد لونتيتي اللي هي اش 2 او بلس شارجي. هذه ما يمكنش لا تبقى بحال هكا شارجي، هي خصها تحيد في حاله. المهم ما غاديش تبقى لي بحال هكايا. كتحيد لي الاش 2 مشات الاش 2 يعني عندي هذه راها بون غروبمون بارطون مشات في حالتها، كتخلي لي هنايا بلس. يعني شنو تفورما عندي واحد الكاربوكاتيون. هاد الكاربوكاتيون هي اللي كنشوف هو كاربوكاتيون سكوندير، وكتبان لي هنايا راه ممكن تكون عندي واحد ترانسبوزيسيون ديال هاد سي اش 3 هنايا، ويولي عندي فورماسيون ديال واحد الكربون تيرسيير. او لا راه ممكن ندير انايا ديك الاش بلس اللي زدتها في الاول نحيدها وتفورما عندي السين هنايا. واحد الحاجه، واحد الانتيتي اللي كتكون ستابل. مثلا حنا دوينا على الكول ما فيه حتى شي شارج، يعني نوتر ما فيه حتى شي شارج. زدتي ليه نتايا واحد لا شارج بلس ولا موان ولا زدتيها خاصها تحيد. كنزيدوا واحد لونتيتي كنحيدوها، شارجي كنحيدوها، ما يمكنش تزيد واش خليه. هادشي اللي درنا. داكشي هنايا درنا الاش بلس، حيدنا الاش 2، يعني هاد الاش بلس اللي زدنا في الاول خاصها تحيد باش يرجع لنا يرجع لنا الكومبوزي ديالنا نوتر كما كان في الاول. هنايا الا قلنا بان هاد اش بلس هاد الاش بلس تحيدات اليمينات درنا الموان اش بلس، يعني الاش بلس مشات هنا غتخلي لي واحد الموان. راه حيدات عندي الاش بلس خلات لي الموان، غترجع هاد الموان هنايا باش ترجع لينا هاد الموليكول ديالنا نوتر. غتفورما عندي دوبليزون هنايا وغتمشي هاد البلس هادي غتحيد حيت جات حداها الموان. هاد الحاله هادي غنحصلوا على هاد الالسين هذا اللي هو جات فيه دوبليزون هنايا. في لوكا الثانيه قلنا هي ان هاد سي اش 3 تحول ليا لهنايا، وعوض ما يكون عندي كاربوكاتيون لي سكوندير يولي عندي كاربوكاتيون لي تيرسيير. وحنا كنعرفوا ديجا بان لي كاربوكاتيون كيتستابيليزاو بليفي دونور، يعني قد ما كان عندي فيه لي غروبمون دونور قد ما غادي يكون ستابل. داكشي علاش هنايا كان سكوندير كان فيه 1 2، هنايا تيرسيير 1 2 و3. داكشي علاش هذا ستابل، يعني هذا هو اللي غيكون عندنا بلو فافورابل. ولكن ما كيعنيش بان هذا راه ما كاينش، كاين حتى هويا. فهاد لوكا هادي هنا عندي الكربوكاتيون ديالي هنايا. كنشوف في الكربون قلنا ديجا في الاليميناسيون ديال الاش والفورماسيون ديال هذاك الالسين، البلاصه اللي عندي فيها الكربون اللي عندي فيها داك البلس كنقلب على الكربون الاخر اللي حداه ديريكتومون ليه، يعني اللي اون الفا بارابور لهاد البلس هادي. كنشوف واش فيه واحد الاش. الا كان فيه اش راه ممكن ندير الموان وتفورم عندي دوبليزون اونطر هادوك لي دو كربون. ما كانش فيه راه ما يمكنش. فهاد لوكا هادي عندي 3 ديال لي بوسيبيليتي اللي هي هذا الاول هنا، وعندي هذا الثاني وهذا الثالث. ولكن هذا ولا هذا حيدت الاش من هنا ولا حيدته من هنا غيعطيني نفس البرودوي. الوغ شحال من بوسيبيليتي ولات عندي هنايا؟ بقاو عندي جوج. الاول غتحيد منه هذا الاش من هنا، والثاني حيدته من هنا ولا من هنايا هو هذاك. الا جيت انا لهنا نبداو بهذا، غادي ندير موان اش بلس هاد الاش هادي، غندير موان اش بلس هنايا. غتمشي هاد الاش بلس غتخلي لي الموان، غتجي هاد الموان هنا غادي تفورمي لي الدوبليزون، وكنحصل على هاد الكربو على هاد الالسين هذا. اولا واحد من هاد لي سي اش 3 هذا غادي يحيد من واحد الاش ديالو، غتجي هذيك الاش 2 اللي كانت عندي ديجا في الميليو راه عندها جوج ديال لي دوبلي لي بغي، يعني هي اللي غتقدر تاخذ ليا هاد الاش بلس هذا اللي كاين هنا. غتجي هذيك الاش بلس هذيك الاش 2 غتاخذ ليا هاد الاش بلس مشى، وغادي يبقى عندي هنايا موان. هاد الموان هي اللي غترجع عندي لهنا نيشان، غترجع وغتفورمي دوبليزون هنايا. هو هذا اللي كنشوفو هنايا. الوغ الميثود الرابعه اللي هي دي هيدرو الوجيناسيون دي هيدرو دي زالوجينو الكان باردون. فاش كيكون عندنا واحد الالكان وفيه واحد الالوجين سوا بي ار سي ال اف ولا اي. هاد لوكا هاجي بريزونس ديال واحد لا باز لي فور او انكومبري. كتجي هذيك لا باز كتاخذ ليا الاش لي اون بيتا بارابور لهذاك البروم. ها البروم هو الكربون اللي شاد فيه هو الالفا، الكربون اللي من حداه بيتا. الا جيت نحسب انا شحال من بوسيبيليتي عندي هنايا غادي نلقى بان عندي 3 الفا بيتا الاولى ها هي، الفا بيتا الثانيه ها هي، الفا بيتا الثالثه ها هي. ولكن كنشوف بان هادو هنايا بحال شاد ليا في نفس الكربون، يعني تحيدات عندي واحد الاش من هنا ولا تحيدات عندي من هنايا تعطيني الميم برودوي.
داكشي علاش بحال ما عنديش فيه مشكل. عندي هنايا هاد لي زاش وهاد الاش وهاد الاش هما بحال تحيد هذا ولا تحيد هذا يعطيني نفس البرودوي. بوسك عندي دابا على هاد القبل عندي جوج ديال لي بوسيبيليتي. الوغ ديك لا باز اون كومبري غادي تاخذ لي هاد الاش اللي هو في هاد لوكا هادي. الا خدات لي هاد الاش، الوغ هاد لا باز فور اون كومبري غتاخد هاد الاش هذا ندير بحال هاد الاش بحال هاد الاش، يعني ما كاينش المشكل. غتاخد هاد الاش غتخلي لي الموان، هاد الموان هذا غيديبلاصا ليا لهنا. كنعرفوا بان لي بي ار ولي سي ال اف ولي اي كاع لي زالوجينير سو سون دي بون غروبمون بارتون، سو سون دي غروبمون نيكليوفيج، يعني فاسيل انهم كيكون الديبار ديالهم. غتجي لي هاد الموان اللي بقات عندي هنايا من بعد ما تحيد عندي هاد الاش بلس، غترجع لهنا ويدار الديبار ديال البي ار. الوغ فهاد لوكا هادي كنا كنحصلوا على هاد اللالسين هذا. لوكا الثانيه هي واحد من هاد لي زاش هادو، انا يولي عندي جوج، واحد من هاد لي زاش سوا هذا ولا هذا، غادي تحيد غتاخدو هذيك لا باز، غتولي عندي هنا الموان، غتجي هذيك الموان هنايا تفورمي لي الدوبليزون، غيدار الديبار ديال البي ار. كاينه واحد الريغل هنا اللي هي سميتها الريغل ديال زايد سيف. اش كيقول لك بان فاش يكون عندك واحد في هاد لوكا هادي ديالنا وعندك بليزيور بوسيبيليتي ديال لي زالسين، فورماسيون ديال لي زالسين، يقول لك بان لالسين اللي كيتفورما ولا الماجوريتير هو لالسين لو بلو سبستيتيف. فاش نقول الماجوريتير ما تنقولش بان هاد الاخر ما كيتفورماش، كيتفورما ولكن بواحد الكونتيتي صغيره. اللي كيكون عندك ماجوريتير هو هذاك لالسين لي بلو سبستيتيف.